يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، من مقاصد الشريعة الإسلامية عمارة هذا الكون بما يعود على الناس بالنفع والصالح للمجتمعات والأفراد، ويدرأ عنهم الفساد والشر العريض. وإن الضرورة تدعو إلى التذكير ببعض الواجبات الشرعية على من ولي وظيفة عامة أو خاصة، إذ بالإخلال بهذه الواجبات تكمن العوائق في التنمية والتقدم والتطور، والكلام عن ذلك في وقفات موجزة. الأولى: الواجب على كل موظف في الدولة أو القطاع الخاص أن يستشعر مسؤوليته أمام الله جل وعلا، وأن يعلم أنه قد تحمل أمانة عظيمة أمام الله سبحانه، ثم أمام ولي أمر المسلمين وجماعتهم. قال صلى الله عليه وسلم: كلكم مسؤول عن رعيته، متفق عليه. فتذكر أيها الموظف موقفك أمام الله